بدينا نسوي تحضيرات الافتتاح باكر، واني عند الفيلا. تعالوا خليكم وياي شوفوا النظافة والدقة، طولانين. هسه نسوي فد شي غريب. اليوم full دلال، ماسك، حركات. سوينا اللون الأسود، كلش حبيت للشتا ويبيض، يرهم ويا كل شي. ثاني أحب هاي الكود، مرة فاتح مرة غامق. شلونكم حبايب؟ مشتاقة جدا، ما طليت عليكم بس من ال event مال جيرلان. طبعا دا انتظر صوري، يعني الوحيدة اللي احضر اول وحدة واحصل صوري اخر وحدة. فعندي فيديوهات وصور كلش حلوة سويتها، بدي انزلها لكم. وللأمانة بنات، العطر هذا الإصدار الأخير رهيب رهيب، هاي الكلمة الوحيدة اللي توصف ريحته وجماله. يعني قد عندي collection بس مثل هذا العطر ما شفت. so الحلو هالمرة أيضا ردت أحكي لكم إياه، الشي اللي صار وياي. تعرفون أنا كل مرة تصير هاي الدعوات، فعندي فيديوهات وصور كلش حلوة سويتها، بدي أنزلها لكم. وللأمانة بنات، العطر هذا الإصدار الأخير رهيب رهيب، هاي الكلمة الوحيدة اللي توصف ريحته وجماله. يعني قد عندي collection بس مثل هذا العطر ما شفت. so الحلو هالمرة أيضا ردت أحكي لكم إياه، الشي اللي صار وياي. تعرفون أنا كل مرة تصير هاي الدعوات أجي من بغداد على أربيل. هالمرة حسيت أنا من أهل الدار، ويعني طلعت من البيت، جهزت بالصالون وعلى ال event رأسا. فأني أحب أنتظم بالمواعيد، والشركة كلها والبنات يشهدوا لي، يقولوا أنت دائما تجين on time، لأن أحب أصور كل شيء، أستمتع بالأجواء، حتى من تبلش الفعاليات أو الأشياء اللي يسووها دائما وأشوف أكيد الحبايب، نسلم، نحكي ويا بعض. من بغداد على أربيل، هالمرة حسيت أنا من أهل الدار، ويعني طلعت من البيت، جهزت بالصالون وعلى ال event رأسا. فأني أحب أنتظم بالمواعيد، والشركة كلها والبنات يشهدوا لي، يقولوا أنت دائما تجين on time، لأن أحب أصور كل شيء، أستمتع بالأجواء، حتى من تبلش الفعاليات أو الأشياء اللي يسووها دائما وأشوف أكيد الحبايب، نسلم، نحكي ويا بعض، فكلها تاخذ وقت الصراحة. فأحب أكون قبل الموعد، أكمل تصويري وبعدها أقعد أسولف وأشوف الأصدقاء. so yeah. Thank you روي، عاشت ايدك، احلى شسوار و treatment اليوم سوينا، راحت النفشة والله. هذا لازم نستمر عليه. okay، thank you so much. خلصنا لرموشهم بجمال والخفية. أول مرة بحياتي أسوي هيك set طبيعي جدا.